ساعات كتير بنكون متأكدين اللي قدامنا دي هي الحقيقة، ولكن للأسف بتكون خدعة من خدع الشيطان عشان احنا بس نصدقها مش أكتر. والقصة دي هتكون أكبر عبرة ومثال للي أنا بقول لكم عليه. ولو حسيت إن أنت بتأيدني في القصة أو حتى ما بتأيدنيش في أي جزء فيها، فياريت تقولي في الكومنتات. في دكان الحكايات مع رونو، وخلينا نبدأ وإحنا شايفين نهى وهي قاعدة بتظبط العشا لجوزها، ولكنها كانت قاعدة حزينة شوية، ولكن ما بتهتمش بالحزن ده لأنها كانت أصلا متجوزة جوزها وهو عنده 45 سنة وهي عندها 21 سنة بس. وكان فرق العمر ده بالنسبة لها مهم جدا، ولكن هي كانت متجوزاه بسبب إن هو كان عنده فلوس كويسة جدا في البنك، وهيقدر يأمن لها مستقبلها ومستقبل عيلتها اللي كانوا ما بين الفترة المتوسطة والفقيرة. وقالت إن هي ممكن تضحي بسنين شباب عمرها، ولكن بالمقابل إن هي تساعد أهلها وكمان تساعد نفسها، وإن جوزها ما كانش سيء للدرجة دي. وفعلا خلصت الأكل وبعد كده راحت لجوزها اللي كان قاعد بيتابع ماتش مهم جدا بيتعرض على التلفزيون. وفعلا قعدوا هما الاتنين يتعشوا لحد ما سمعوا حبة خبطات برا الشقة. وطبعا الزوج بدأ إن هو يمسك أي حاجة عشان يدافع بيها عن نفسه، لأن العمارة اللي هم ساكنين فيها مفيش عدد كتير من السكان ساكنين فيها غير واحد أو اتنين في كل دور، والدور اللي هم عايشين فيه مفيش أي حد ساكن معاهم. ويبقى في دربكة، يبقى أهو حل من الاتنين، لا إما حد جاي يسرق، لا إما لا قدر الله حد جاي يعمل حاجة وحشة، أو حتى أحسن الاحتمالات إن يكون في جار جديد. وأول لما جه يفتح الباب الشقة بدأ إن هو يشوف إن في فعلا ناس اشترت العمارة اللي قدامه، واللي كان فيها كان شاب عنده حوالي 32 سنة وكمان سيدة عجوزة. وبدأ يتعرف عليهم ويعرف إن هو الشاب ده اسمه شريف، وشريف يكون الأخ الأصغر في العيلة دي وهو المتكفل برعاية أمه. ولكن أخوه الأكبر اللي هو أحمد رايح مستقر في الكويت وبيشتغل هناك، وبعد كده بيبعت له مصروفه، وكمان بيبعت له كل تكلفة علاج أمه، وكمان هو اللي شاري لهم الشقة اللي هم شاروها الجديدة دي. وهو المتكفل يعني بالمصاريف، لأن مرتب شريف على قده يا دوبك بيجيب مصاريفه، ده حتى معظم الأوقات ما بتكفيش المصاريف، ولكن هي شغلانة وخلاص. ووقتها ما كانش الشغلانة بالنسبة له مهمة، فكان عايشها مبرطعة من الآخر، وأخوه هو اللي بيجيب له المصاريف كلها. وبعد سنة واللي كانت علاقة الجيران كويسة جدا وفرحوا إن بقى ليهم ونس وأخيرا. وكمان الزوجة ال- الراجل الأولاني اللي هو عنده 45 سنة بدأت إن هي تتواصل مع الست العجوزة وتاخد منها نصايح عشان جوازها يستمر، لأنها فعلا كانت باقية على بيتها. لحد ما بدأ إن الزوجة تبدأ إن هي تلاحظ إن الست دي بدأت صحتها تتراوح، وبعد ما عالجوها أكتر من مرة توفت من أكتر من سنة وهم قاعدين وعارفينها. وطبعا كلهم حزنوا على السيدة العجوزة لأنها كانت طيبة جدا. وبعد كده بدأ إن شريف يبقى قاعد لوحده في الشقة تقريبا معظم الوقت. عشان كده مصطفى اللي هو الراجل اللي عنده 45 سنة بقى بيقعد معاه أكتر، وكمان يقعد معاه في القهوة وما يسيبوش لوحده أبدا، لأنه صغير وكمان مش عايزه يعمل أي حاجة وحشة. ده زائد إن أخوه في الكويت وعايش هناك، وأمه الوحيدة اللي كان عايش عشانها دلوقتي توفت، فما كانش عايزه يروح لأي طريق وحش. فعشان كده في يوم من الأيام بدأت بدل السهرات من القهوة والناس كلها بقت بتتفرج عليهم في الرايحة وفي الجاية، وكمان اللي يلقح نفسه كده ويبقى عايزينهم يعزمهم على مشروبات وهكذا، بدأ إن مصطفى يقول لأ بص بقولك إيه رأيك إن إحنا أعزمك في بيتي، وهو نقعد وناكل ونشرب زي ما إحنا عايزين، وهنقعد نسهر بقى لحد الصبح ونتفرج على الماتشات زي ما إحنا عايزين. ووقتها شريف ما عرضوش وقال له زي ما أنت تشوف زي ما أنت عاجبك. لحد ما فعلا السهرات بتاعة القهوة بدأت إن هي تنتقل وتروح بيت مصطفى. وطبعًا زوجته هنا بدأت إن هي تخدم عليهم من الأكل، السناك، للمشروبات. وكمان عرف شريف إن مصطفى اللي هو الراجل اللي عنده 45 سنة بيحب أوي يشرب المشروبات اللي بتودّي المزاج في حتّة تانية، أو السيئة للكلية وللأعضاء.
قال له طب ما تخلّيني أجرّب، وهكذا مرّة في مرّة، بُق في التاني، بقى عايز يشرب إزازة كاملة، وكمان يضيّع مصروفاته على المشروبات اللي زي دي. ده كمان مصطفى اللي كان مانع تقريبًا هنا من أي حاجة، زي إن هي تطلع تقعد مع شريف لمّا ييجي، أو حتى إن هي تضايفهم، كان دايمًا بتسيب لهم الحاجات في المطبخ معمولة. مصطفى مرّة في مرّة وكانت بتستغل إن هو شارب ومش في وعيه، فكانت تقول له إن هي هتقعد معاهم شوية، وفعلًا مرّة في مرّة بقت بتشرب خلّي القعدة حلوة أوي. وبقى ما بيمرش يوم غير وهما التلاتة بيسهروا نفس السهرة وبيشربوا نفس المشروبات، وطبعا مصطفى هو اللي بيكلف القعدة دي كلها في بيته. وطبعا كان في إعجاب ما بين هنا وشريف بسبب إن هما تقريبا قريبين في السن، ولكنها دايما كانت بتنسى حاجة زي كده وتستعيذ بالشيطان وتفكر في جوزها أبو عيالها. ولكن في يوم من الأيام تصحى على خبر مفزع حرفيا، إن مصطفى جوزها العزيز أبو 45 سنة توفى. وبعد الوفاة وهي لسه بتحاول تجمع شتاتها، بدأت إن هي أمها وأختها ييجوا يواسوها ويقعدوا معاها في البيت شوية. ولكن بعد شهرين بدأت تقول لأمها وأختها إن هما يرجعوا تاني لحياتهم والبيت العيلة، وهي هتعرف تتصرف لوحدها إزاي. فعشان كده والشقة كمان كانت باسم بنتها، فعشان كده ما كانش عندهم أي مانع إن هي تفضل قاعدة، وبالذات اللي كان في دخل شهري يعني من الودائع اللي كانت حطاها في البنك، جوزها كان بياخدها كل شهر. فكان في مصروف شهري وكمان مكان إقامة، فالمفروض إن هي تلم نفسها وتفضل قاعدة بقى ليها ولأولادها، أو حتى تشوف إن في حد ممكن تتجوزه ويقبل بظروفها. ولكن بعد فترة تلاقي إن شريف بيجي يقول لها إن هو معجب بيها جدا، ولكنها تبدأ إن هي تتجاهله فترة في فترة لحد ما يجي يوم وتخبط عليه جامد وهي متنرفزة وكل شياطين الدنيا بتلعب قدامها. وأمّا شريف يحاول يهدّيها عشان يعرف هي زعلانة ليه، وأكيد يعني مش عشان قال لها إن هو معجب بيها، ده قال لها من أسبوعين، وأكيد مش جاية تتعصب دلوقتي. ولكن بدأت تفاجئه إن جارتهم في الدور التاني طلعت لها وراحت قالت لها إن الله يرحمه وكل حاجة، وبدأت تدّي لها ظرف، والظرف ده كان فيه 5000 جنيه. وأمّا قالت لها الظرف ده لأي مناسبة، قالت لها الجيران لبعضها يعني، وفعلًا ما مشيتش غير لمّا ال5000 جنيه سابتهم في البيت. وطبعًا دي حاجة منرفزاها جدًا، ولكن شريف شاف إن الموضوع عادي جدًا، وإن طبيعي يعني إن الجيران توجّب أو تُقف في زنقة زي كده. ولكن قالت له: "عشان أنت على نيّاتك، أنت ما تعرفش إيه اللي بيحصل." وأمّا قال لها: "طَب إيه اللي بيحصل؟" قالت له: "أصلًا جوزها كل شوية يبُص عليَّ في الرايحة وفي الجاية وأكتر من مرّة يعاكسني ونظراته مش مضبوطة، ولكني ما كنتش باقول لجوزي بسبب إني بس تجنُّبًا للمشاكل، لإن جوزي كان ممكن يعمل فيه جريمة وأنا كنت عايزة أحابي على بيتي." بس أنا عايزة أسألكم هنا، هل اللي هنا عملته كان فعلًا صح والّا مجرد خيالات؟ ولو أنتم مكسلين تكتبوا comment اعملوا لايك وهاعرف إن أنتم مأيدينّي في القرار. ويعدّي الموقف ده وشريف يشوف إن في أكتر من موقف هنا بتحكيه له، زي مثلًا إن صاحب السوبر ماركت اللي تحتهم بدأ إن هو يعاكسها ويقول لها كلام فيه إيحاءات، وكمان المكواجي، وكمان عامل التوصيل الدليفري، وكل الناس وأي راجل بيعدّي من قدامها بقى هو اللي بيعاكسها أو بيبُص لها مش نظرة مش مضبوطة، ما هي فريسة بقى طالما هي متطلقة. وكل ده من رأيي كان من وجهة نظر هند بس. وشريف برضه كان شايف إن هند مزوّداها، لإن هو بيبقى معاها ساعات كتير في مواقف، زي مرّة من المرّات كان واقف وكمان طالب حاجة من الdelivery، وكان طالع عشان يدّي له الفلوس، تقوم هي هنا طالعة للdelivery مش بلبس محترم مثلًا أو بالخمار، لأ، كانت طالعة له بقميص النوم، فالراجل يعني حَط عينه في الأرض من احترامه. ولكن هند قالت لشريف إن بُص أهو بيعاكسني أهو، وطبعًا هنا الراجل اتفصل من شغله بسبب إن هند ادّت له تعريفة كويسة جدًا عند صاحب شغله، وبدأت إن هي بتقطّع الناس شغلها، لمجرد إن هي حاسة إن كل الناس بتخانقها وكل الناس عينها منها، ولدرجة إن شريف زهق من مشاكلها المستمرة، فعشان كده بدأ إن هو يرجع يسهر في القهوة تاني زي زمان، واتعرّف ساعتها على واحد اسمه علي، وعلي ده بقى كان برضه نفس مزاج شريف، بيحب إن هو يسهر ويتفرّج على الماتشات، كمان يقعد يدردش ويعمل أي حاجة. وطبعًا السهرة دي اتحوّلت من القهوة لبيت شريف اللي ما كانش فيه حد تقريبًا، ووقتها بدأت إن هند تغير من علي،
لإن بدأ إن شريف يتواصل مع علي أكتر ما بيتواصل مع هند، وطبعًا هُم كل في الفترة دي مستنيين الفترة بتاعة العِدّة تخلص وبعد كده يتجوّزوا وكل العيون دي تبعد من عليها. وبقت تعدّي مواقف كتير جدًا، شريف بدأ إن هو يخاف من هنا، ويخاف من العلاقة اللي بقت بتربطه بيها دي، لإنه أصلًا ما كانش بيعمل لها أي حاجة وكان مستني شهور العِدّة، ولكن تصرفاتها كانت كفيلة إن هو يبعد إن الفكرة دي من على راسه خالص، وبدأ إن هو يفكّر جذريًا إن هو يسيبها، لدرجة إن هو بقى مسح رقمها وعمل لها block وبدأ إن هو ما بيطلعش لو هي فتحت الباب، وبقت تستناه على باب الأسانسير أو حتى باب البيت بتاعه عشان بس يتكلموا، ولكن هو كان بيتجاهلها وإن هو عايز يخش الشقة من غير ما يكلمها، لدرجة إن في يوم من الأيام بدأت إن هي توقّفه في نُص حوش العمارة وتبدأ إن هي تتبلّى عليه إن هو لمسها بطريقة مش مضبوطة. وإن هي مش هتسكت، وإن لو ما فيش رجالة في العمارة دي ياخدوا لها حقها، هي هتعرف تاخد حقها كويس، وطبعًا هنا وقت ده كان كل الرجالة راجعة من شغلها، اللي أول ما شافوا المنظر ده بقوا بيدافعوا عن الست صاحبة العمارة اللي معاهم، ولكن أول لمّا شافوا إن الاتنين ليهم شقق في العمارة، بدأوا إن هُم عايزين يعرفوا الوضع، فعشان كده أخدوا شريف وراحوا على أقرب كافيه عشان يفهموا إيه الوضع اللي ما بينهم، وإيه اللي بيربطوا الاتنين ببعض، وبدأ شريف يحكي لهم كل حاجة بمنتهى الشفافية. من أول موضوع ال5000 جنيه لحد أمّا كان سهراتها مع جوزها الله يرحمه، أو حتى العلاقة اللي ما بينهم اللي أول ما الوقت بتاع بعد الجواز ده يخلص، اللي هي شهور العِدّة، وإن هي بتعمل حاجات غريبة جدًا، ودي من ضمن الحاجات الغريبة، وإن هو بقى له فترة ما بيكلمهاش وبعيد عنها عشان كده هي بتعمل كده، وبدأت رجالة العمارة يقولوا إن فعلًا هنا بتعمل حركات زي كده، لدرجة إن صاحب ال5000 جنيه لو تفتكروه، كان بيقول أنا بعتّ لها فعلًا ال5000 جنيه مع واحد مع مراتي بسبب إن هي بتتبلّى عليّا لو وقفت وقُلت لها كده، وبالذات إن جوزها كان مسلّفني الرقم ده، فعشان كده أنا ادّيته لها عشان بس ما يكونش ليّا حقوق، ومش أكتر من كده، وكنت بس عايزة أساعدها هي والأولاد، ولكن هي فعلًا عندها تصرفات غريبة، لحد بعد كده قالوا بس خُد بالك منها وحاول ما تقربش منها على قد ما تقدر، وبعد كده رجعوا، ما مرّش على الموضوع إلا يومين ولقوا هند لابسة شنطة كبيرة أوي على ضهرها، وكمان شايلة ابنها وبتقول لأهل الشارع كلّهم إن ما فيش دَكَر في الشارع، وإن هي هتروح تعمل محضر عدم تعوُّض، وطبعًا الناس كلّها فهمت إن شريف هو المقصود للمحضر عشانه، وفعلًا ما ادّوش أي اهتمام وقالوا إن هي سِت بتقول اللي هي أي حاجة وخلاص، بعد كده لقوا إن في رجال شرطة جاية تجيب شريف من نُص بيته، وبعد كده بتاخده بتهمة ما نعرفش إيه هي. وأهل الشارع كلّهم كانوا واقفين بيبصوا للمنظر بذهول، ولإن أستاذ شريف ما عملش أي حاجة وِحشة يخلّيهم يبصوا له بنظرة مش مضبوطة، ده حتى شريف اللي بدأ إن هو يستنجد بصاحب الكافيه اللي هو بعت ال5000 جنيه لو تفتكروه، لإنه كان واقف مع بعض من الناس بيتفرّجوا عليه وهو بيجروه على عربية البوكس، وبدأ يقول له طَب قُل اللي أنت شايفه إن هي بتتبلّى علينا كلّنا، ولكن هو ما ردّش وعمل نَفْسه من بينها وإن هو ما يعرفش أي حاجة عن الموضوع ده، طَب يا ترى ليه؟ وعلى آخر النهار كان شريف جاي بعد ما هو مضي على محضر عدم التعرُّض، وكان داخل البيت ومتعصب جدًا، وبعد كده طلع على البيت بتاعه، وبعد كام يوم في يوم 8/8/2023 بالضبط دخل العمارة، الناس كلّها تحس إن في ريحة وحشة جدًا، ومش قادرين يتعايشوا معاها، وأمّا يدوّروا على الريحة دي جاية منين، يلاقوها إن هي جاية من الشقة اللي في الدور الأخير، شقة أستاذ شريف، فعشان كده يبلّغوا رجال الشرطة على طول عشان هُم يشوفوا شغلهم، وأول لمّا رجال الشرطة تيجي بعد الإذن بدأت إن هي تطلع وتحاول إن هي تخبط على الباب، ولكن ما فيش أي حد بيفتح، فعشان كده فسخوه، وأول لمّا دخلوا لقوا إن الشقة مقلوبة حرفيًا، وأول لمّا دخلوا لقوا إن في جثمان لذكر، وكان بس مقلوب على وشه، بدأوا إن هُم يدققوا أكتر في الملامح لحد أمّا عرفوا من إحدى الشهود العيان الموجودة في العمارة إن اللي قدامهم ده يكون الأستاذ شريف صاحب الشقة. وبالتحرّي عن أستاذ شريف أكتر يعرفوا إن كان في محضر عدم تعرُّض من جارته اللي في وِش الشقة اللي في وِشّه بالضبط، وطبعًا هنا يستدعوها عشان يعرفوا في إيه الموضوع، وأول ما جات هنا عرفوا إن هي كل الفترة دي كانت قافلة الشقة بتاعتها وكانت قاعدة عند شقة أمها وأختها،
بدأوا إن هم يبحثوا عنها أكتر ويقولوا لها طب إيه سبب المشاكل اللي ما بينكم، وكان في كلام متداول إن أنتم ما بينكم علاقة غير شرعية هتبقى نهايتها الجواز، ولكن هي قالت إن لأ، وإن هي عملته محضر عدم تعرُّض بسبب إن هي كانت بتشوف إن أفعاله غريبة، وده طبعًا كان بيخلّيها تتضايق جدًا وتبقى مرعوبة وعايشة في رعب 24 ساعة، فعشان كده عملت محضر عدم التعرُّض، وكمان ما بقتش تقرّب منه خالص، وبالذات إن هي بدأت إن هي ترفضه بعد ما هو عرض عليها موضوع الجواز، ومن هنا بدأ إن يبقى في تصرفات غريبة جدًا من الأستاذ شريف، وده كانت نهاية تحياتها. وبعد ما طلع تقرير البحث الجنائي اللي كان بيقول إن في بصمات غير بصمات المجني عليه في الشقة، ولكن البصمات دي لما قارنوها ببصمات هنا طلعت إن هي سلبية، يعني دي مش بصمات هنا ولكن الشك لسه ما بعدش عنها. ده زائد إن تقرير الطب الشرعي بيقول إن هو اتخنق بحاجة لحد ما مات. بدأوا بقى المحققين إن هم يشوفوا تفتيش الكاميرات اللي كانت موجودة في الكافيه اللي كانت قدام البيت كله، وأول لما شافوه لقوا إن هو طلع على حدود الساعة 1 من العمارة. وبعد كده بدأ إن بعد ما هو خرج الساعة 13:00 يرجع البيت بعد 4 ساعات بالضبط، وبعدها بساعة بالضبط يبدأ إن هو يطلع فيه حد في العمارة غريب عنها، وكمان معاه أكياس كتير جدًا، ويبدأوا هنا رجال الشرطة إن هي عايزة تعرف من الشخص اللي دخل معاه أكياس كتير جدًا، بالذات بعد ما أهل العمارة قالوا إن الشخص ده الوحيد اللي بيتردد على أستاذ شريف، فعشان كده بدأوا إن هم يبحثوا عنه أكتر، وعرفوا من النهاية كده إن هو كان صديق قديم. وكان بيقعد دايمًا معاه، ومع السؤال أكتر الناس اللي في القهوة، وكمان الناس اللي في الشارع يعرفوا إن ده واحد اسمه علي، فاكرينه؟ علي اللي هند كانت بتغير منه، فعشان كده يبدأوا إن هم يقبضوا عليه، وبعد الكشف عنه يطلع إن هو عنده تهمة بسنة بالحبس، ولكنه هربان منها بسبب في مشاجرة حصلت ما بينهم، وأول ما يتمسك طبعًا اتعمل له تحليل بصمة، ويعرف إن بصماته دي اللي موجودة في الشقة، وهو كمان وفي الوقت ده يعترف إن هو اللي عمل الجريمة. السؤال هنا بقى يا ترى، طب ليه؟ ولو كنت لقطتها لسه يا عزيزي اكتب لي في الكومنتات، ولو ما لقطتهاش دوس لايك. واللي قاله يمكن هيغير وجهة نظرك للقصة تماما. خليني أقول لكم هو قال إيه في التحقيقات. قال إن هو من ساعة ما اتعرف على أستاذ أشرف، وكان دايما أستاذ أشرف همجي كده وبيحب الفوضوية، وده اللي ما كانش الراجل متعود عليه، وبدأ إن هو يشوف إن هو عنده أزايز كتير قوي من أزايز المشروب، وإن هو بيحب الموضوع ده جدا وبيشربه تقريبا يوميا. وفي يوم لحظة أنس ما بينهم وفي سهرة من سهراتهم بدأ إن هو يقول له اللي في قلبه، وإن هو معجب جدًا، جدًا بجارته، حتى من قبل ما جوزها يموت، وإن هو شايف إن هي وردة مفتحة وهو كهل مسن، وإن الراجل ده مش بيستحق أبدًا مراته العشرينية الجميلة دي. وبدأ يقول له وهو في منتهى الخمول وعدم الدراية إن هو كان دايما بيراقبها، لدرجة إن علي لما كان بيقعد معاه أكتر من مرة وكان ساعات بيبات عنده في الشقة كان بيشوف أشرف وهو بيتسلط على الحيطان عشان يعرف تصرفاتها إيه، وكمان بقى بيركب مراية في الحيطة المشتركة ما بينهم من ناحية البلكونة عشان يشوفها وهي داخلة وهي خارجة ولو لابسة كده أو مش لابسة كده. ده زائد إن هو كان بيخبط عليها ساعات عشان بس مجرد تطلع وهو يكون حابس نفسه قدام الباب بتاعه ويقعد يتفرج عليها. وده ساعات كتير بيروح كمان إن هو يقف قدام الباب في ساعة بالليل خالص ويبدأ إن هو يتفرج عليها من خرم العدسة السحرية في الباب. والحركات دي طبعًا من كترها بدأت الهند تعرف عليها، وبدأت إن هي تقول له أكتر من مرّة إن هي توصّل الموضوع للبوليس، وإن أنت لازم تبعد عني، ولكن هو كان بيأكتر في أفعاله الغير منطقية دي، فعشان كده يبدأ إن هو ما يديلهاش أي اهتمام، لحد ما وصل إن هو بيحب يعرف أي معلومة عليها حرفيًا. لحد أمّا راح اعترف لها ولكنها قفلت الباب في وشه، وكمان قالت له إن هي تطلب البوليس بعد كده لو ما بعدتش عنها، وفضل يشتكي لعلي إن هي ما وافقتش عليه وإن هو بيحبها جدًا، ولكن علي قال له باقول لك إيه، أنت تطلب من أخوك اللي في الكويت مبلغ كبير جدًا، فلوس بقى عشان تجيب لها شقة أكبر من كده، وكمان تجيب لها عربية وتجيب لها فيلا مش شقة. فطبعًا هو سمع كلامه واتصل بأخوه فعلًا وقال له إن هو يبعت له مبلغ كبير.
لحد ما في يوم من الأيام بدأ إن هو يجري حرفيًا وراها ويقول لها إن هو عايز يتجوزها، لدرجة إن هي لمّا جابت آخرها وصوّتت له في العمارة وقالت له إن هي هتعمل له محضر عدم تعارض لإنها بدأت فعلًا تخاف منه ومن تصرفاته، بدأ إن هو يطلّع عليها في العمارة كلّها إن هو ما بينهم علاقة، وهو أصلًا ما كانش في أي حاجة زي كده وما كانش في دليل أصلًا. وبعد كده بدأت إن هي فعلًا تروح للقسم وتعمل محضر عدم تعرُّض وياخدوه يبهدلوه هناك، ولكن بعد كده هو رجع وكلّم علي قال له على الحوار كُلّه، وقال له: "خلاص مش أنت جِبت الفلوس روح اسحبها كلّها من البنك وخلّيها قدّامها عشان بعد أمّا نشرب ونخلّص السهرة بتاعتنا تحطّها كلّها قدّامها وهي هتضعف قدّام الفلوس." وشريف من كل عقله كان مقتنع جدًا باللي علي بيقوله له. وهناك علي كان بيعمل نَفْسه إن هو بيشرب، أمّا أشرف كان بيشرب لإنه مبسوط والنهارده المفروض إن هند هتوافق عليه أخيرًا، وبدأ إنه بعد ما خلّص المشروب، بدأ إن هو يدوخ ويبقى مش قادر يسيطر على نَفْسه، وهنا علي طلّع حبل وبدأ إن هو يخنقه لحد ما توفّى، وقلب الشقة رأسًا على عقب عشان يدوّر على شنطة الفلوس، وأخد شنطة الفلوس وهرب، وبس كده. وساعتها طبعًا اتحكم عليه بالإعدام، والجريمة دي اتحكم عليها في شهر 2 في سنة 2025. ساعات كتير بنشوف إن الحقيقة قدّام الناس كلّها لمجرد إن واحد طلّع كلام على واحدة أو واحدة طلّعت كلام على واحد، ولكن للأسف الشديد لو عايز فعلًا تكون حاكم بالعدل لازم تسمع من الطرفين تعرف الحقيقة من نَفْسك. ولو وصلت للنقطة دي يا عزيزي من القصة أتمنى تكون عجبتك ونالت شرف إعجابك، وكمان لو عجبتك أوي للدرجة دي اعمل لي شكرا كاشتراك أو لايك أو أي حاجة منك هتبقى جميلة. يلا مع السلامة.